الاصدقاء الاعزاء، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كي صبحتوا؟ كاين عندكم شي شتا ولا والو؟ حنا القضية عندنا ما كاين لا شتا لا حتى شي حاجه. كنوجد الافطار دابا، غادي نوجدوا الفطور، غادي نفطروا ان شاء الله. عندنا واحد ال mission، هو السطح غادي نحولوه، السطح غنديروا فيه واحد الجلسه، جلسه فهمتيني ديال القصاير، غنديروه في السطح ان شاء الله. هذا ما كاين. المهم انا كنوجد دابا الفطير باش نمشي نفطروا. غادي نغسلو ديال شوية ديال الشيبة ونديروها. الشيبة كتكون في البرد، في البرد كتكون الشيبة لحقاش كتدفي، وفي الصيف كيكون نعناع، كنديرو اتاي بالنعناع لحقاش كيبرد علينا، فهمتيني، منعش، فيه فليور وداكشي، فهمتيني، الانتعاش. الفطور تفطر مزيان وليدي، فهمتيني. وجبة الافطار هي اهم وجبة خلال اليوم، فهمتيني. الا كنتي انت دابا دري كتقرا في المدرسة، حاول تفطر مزيان. الا ما فطرتيش مزيان الدرس ما كيدخلش للدماغ، واحسن وقيته باش كيدخل الدرس للدماغ هي الصباح. donc ديما الا كنتي كتقرا في المدرسة فطر مزيان في الصباح، ضرب مع مولاي الزبيب، ضرب في الشوكولاط، فهمتيني. والعشاء ما تعشاش، حنا صاحبي مقلوبين دابا، انا ما نعشش بلا عشاء، خصني ضروري نتعشى، فهمتيني. والفطور ما كيبغيش دوز ليا الفطور، ما كتبغيش دوز ليا اللقمة ديال الفطور، واخا نبغي نفطر واخا تعطيني ما نعرف شنو. دابا تعطيني شي قصريه كسكسو ما ناكلهاش، في العشاء تحطها ليا نضربها كاملة. الافطار مهم الاصدقاء. المهم حنايا دابا نفطروا، بالاضافة لديك الجلسة اللي غنقاد في السطح غادي نديروا الهرقمه، الهرقمه لحم الراس بالحمص. انا وياكم غادي نكونوا كنخدموا داك البلاصة، داك العشاء ولا داك الجلسة في السطح، وبلاصه واحدة اخرى تكون كطيب فيها الهرقمه بالحمص، فهمتيني. هذه هي الفكرة. انا غنوض دابا نوجد المقادير ديال الهرقمه بالحمص، ونطلعوا السطح هادشي بعد الافطار، نطلعوا داكشي للسطح ونقادوا الهرقمه وعاد نبداو نخدموا باش غير نساليو مع مولاي داك الجليسه الزوينة، تكون داك الكاميله وجدات ونخويوها وناكل انا وياكم بحال داك الجلسة تاع مراكش، القصاره ولا ما عرفتش شنو يسميوها، كيقادوه الطنجيه الرجال كيبقاو يديروا واه واه واه. انا ما غندير لا واه واه لا والو، فهمتيني، غنضرب انا وياكم الهرقمه وصافي. المقادير نعم مولاي. صافي قدينا المقادير كاملين، بقى لنا غير فاخر تنوجدوه. طلعت كلشي صافي، غادي نلبسو حوايج ديال الخدمة ونطلعوا. دابا غنوريكم واحد اللعبة كيفاش كنلبس انا الحوايج ديال الخدمة، ما يمكنلكش تيق، تندير تيتلبسوا. شوف عافاك، شوف. بسم الله. شوف، شوف، انا نلبس حوايجي. واحد، جوج. ما تلبسوا حقك الحوايج، داكشي ديال هوليود عشيري. المهم let's go للسطح. شنو قلتو معايا؟ المهم باش تقاد الهرقمه بالحمص، اللحم بالحمص ساهل بحال اللوبيا بحال العدس، it's very very easy. كتاخذ البصله كتحك البصله، فهمتيني. خصني نوجد الماكلة ديالي هي الاولى باش منين نسالي الخدمة نلقى الهضرة، sinon غنبدا خدام خدام وبغي نتغدى غنحصل. صافي ها هي البصله. اش نديرو؟ نديرو الطوماطيش، مطيشه. البراد يكون تحرق كاع شي، حيد لنا البراد، حيد حيد مسكين ما بقى فيه والو هاد البراد. الله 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 الله، كيبقبق كيبقبق. انت داكشي في 5 دقائق نوجدو هنايا، فهمتيني. نديرو واحد جوج ريوس ديال الثومه. الثومه ولات غالية بزاف، غلات. خاصك تعرف باللي في هاد الوقيته ديال البرد كتولي الخضرة غالية والثومه غالية وكلشي تيغلى يا صاحبي. علاش؟ لحقاش بنادم تينعس، تيبقاش باغي يخدم. مع الشتاء والبرد تيكون ناعس داير في الناموسيه، ما تيبغيش ينوض، تلقى كلشي تيغلى. وما لما صبات الشتاء قفرتوها، فهمتيني؟ البصله غتولي ب 1200 عاوتاني. دابا غادي نديرو نعم مولاي الزويته ونحطو هادشي تيتشحر. زويته بالمليح. دابا غادي نلوحو اللحيمه ديالنا، ها هي اللحيمه نلوحها تشحر. زيد اسيدي. صافي، بعد ما درنا اللحم والو تلوح الحمص. كاينه شفوطه، التوابل، الملحة، السكينجبير بزايد لحقاش الحمص كيبغي السكينجبير، الخرقوم بزايد، البزار عاوتاني تا هو بزايد. ندير التحميره، شوية ديال التحميره على حسب الحرور. التحميره، شوية ديال الضامه، فهمتيني؟ الضامه باش كتعطي داكشي واحد النوع ديال التنسيمه، فهمتيني؟ التنسيمه الحمية، داكشي تيتلحم، هو فيه اللحم وتيزيد يتلحم. واحد شوية د الزعتر. على ريحه الزعتر نعم مولاي. ولا شوية ديال السمن. السمن، عطيها الضامه والسمن والزعتر. نعاود لك، غنزيدو واحد جوج مزيودات ديال الحار. ايوا شوية د الماء. صافي، ونسدو الكوكوط. يلا نمشيو للعمل ديالنا. راه نشرح لكم المخطط دابا الاصدقاء. هذا هو المخطط ديالنا. غادي نديرو تما بحال واحد العشه ولا واحد البيت. شتي داك الجدار اللي كاين تما كبير، هو هذا هو اللي غنعتمدو عليه. غنديرو واحد الخشبة غتخرج من الهين عام مولاي وغتوقف على واحد الشانديل هنايا. غنديرو واحد الخشبة عاوتاني من الهين غتخرج وغتوقف على واحد الشانديل هنايا، ياك. غنجيبو واحد الخشبة كبيرة طويلة وغنحطوها هنا، غتكون موازية لذاك الحيط قدامه، فهمتيني؟ وغنحطو واحد الخشبة عاوتاني طويلة الوسط، ياك. وغنديرو خشيبات عاوتاني هنايا وخشيبات باش نحطو القصديرات فوق هادو. قصديره غتجي هكا، قصديره هكا، ونحطو الحجر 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 الحجر، بحال غتجي شي طابله محطوطة تمايا كبيرة. صافي let's go work. ما تخيلتش بلي داكشي كنديروه عشوائي، كايناش العشوائية، كلشي بالعمار. يا بسم الله. هنا عندنا 263، يعني شحال ممكن ندير؟ ندير شي هنا تجي متر 50، تجي متر 45، 95. انا راه طاشرون عشيري، فهمتيني؟ انا راه طاشرون، راه اختصاصي في هادشي. قرتيني ولا؟ هنا والحرارة، والحرارة صاحبي، وتقول شتي واش بغات تصب. هما دابا داك اللعيبات اللي داروا مع الركيزات. دابا نمشيو للخشبة الكبيرة. صافي دابا البنية ولات متينة متينة متينة، تقدر كاع تعلق تعلق. Perfect. هذه الطبيله اللي قلت لكم خصني نقاد، فهمتيني؟ الطبيله عندها 4 الرجلين، راه هي رجل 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 من الهي رجل من الهي طبله. صافي دابا نجيبو الفراغ. يلا نمشيو نجيبو الحجر. قبل ما نحطوا القصديرات، لحقاش الا حطينا قصديرات وما درناش الحجر يقدر يجي الريح يهز داك الشيء كامل يطيح. هادشي ولا بدا الحجر يكون. هذه راه اكثر من الرياضة تاع الحديد. عرفتي شحال فيها من كيلو؟ راه فيها 15 كيلو هذه عشيري. اسحبك في 2 كيلو. رانا دابا نديرو الضاله. صافي بدات كتقاد شوية بشوية. بخير. اخيرا غادي نتغدى الاصدقاء. عييت بزاف. غادي نتغدى عاد نوض نكمل. انا ما نقدرش. بغينا زعما نكملو ونتغداو تما، ولكن يمكننا غنديروها كاسكروط ليه. راه نشوفو هاد الكوكوت هادي. طبعا راك شفتو داكشي شحال ساهل. oh my God، oh my God، oh my God. شوف داكشي الفن ديال الطبخ عشيري. ما درنا والو، simple. يلا راه الهرقمه. الله الله، شوف لي دام، شوف اوليدي لي دام، شوف لي دام، شوف لي دام. رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله. هذه هي الوجبة ولا حيد عليا بالك اللي. شوف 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 حبك كي داير. شوف يا بسم الله الرحمن الرحيم. راه ندوقو هادشي كي داير غير من المنظر والريحه صافي ما نحتاجش ندوق. بسم الله. حلوة حلوة، كي العسل كي العسل كي العسل، كي تاكل العسل. غنكملو نغداو وغنمشيو نشطبو عاوتاني نطلعو الاتات. درت مجهود كبير، درت مجهود. باش كدير مجهود الجسد ديالك تيطلب الماكلة وكيطلب الدهون والزيوت والسكريات. باش كتبقى جالس ما كديرش لعبه ما كتقدرش تاكل، التفصيل كامل مشى. يلا دابا نوضو نديرو ال continue. دابا الاصدقاء غادي نبداو الاثاث، نبداو نأثثوا المكان. غنبداو بالطبله، الطبلة اللي كاينه هنا نيت اصلا. مرحبا مرحبا مرحبا. يلا نمشيو نجيبو باقي الاثاث. انا وجدت واحد البريريد 5 5 6. انا غادي نجيب الضو، نجيب الضو ونشعل الضو. واخيرا الكليزات قدات. غناي الشميعه والبريكه والكتاب. غادي نشدو الليلة والسهر. بسم الله. غنشعلو هادي، غادي تعطي واحد الديكور crazy. انا المهم غادي نديرو كاسكروط الاصدقاء، غادي ناكلو لويزات، نقراو ونلعبو شي شوية بالناي. حتى طيح 12 ديال الليل ولا الوحدة ونهود بحالاتي. هذاك الشيء 5 5 ما نعاودلكش، فهمتيني؟ الضالة كلشي هو هذاك. باقي خاصني واحد شوية ديال الغرس، الغرس هنايا وتولي داك الشيء ما نعاودلكش. اسمع، الحمير كينهقوا، باش كتسمع نهيق الحمير يعني بلي راهم شافوا الجن، فهمتيني؟ شافوا الجن، une fois كيبداو ينهقوا صافي كيشوفوا الجن، خصك تعلق، فهمتيني؟ انا كنكون في الزنقة كنسمعهم تندخل تنعلق، فهمتيني؟ الجن تيكون برا يدخل عندي نخلي دار عشتو انا، فهمتيني؟ حيت انا كاين هنا، انا ما عنديش فين نمشي عشيري، فهمتيني؟ المهم هادشي اللي كاين اصدقاء، حنا مكمسين نضربوا واحد الطرح ديالنا يكون 5 5. اسمع اسمع. المهم دوزتوا معنا نهار كامل الاصدقاء، نشكركم على المتابعة. داكشي اللي قلتو حققتو، الجلسة ها هي 5 5 معتبره، مازال نبقاو نقادو فيها، نديرو فيها فهمتي نباتات الى اخره. المهم تنشكركم الاصدقاء على المتابعة. السؤال ديال الحلقة، شنو هي اخر وجبة طيبتيها؟ بيض ومطيشه، شلاضه، اتاي، قليتي بيضة، سلقتي بيضة. انا اخر وجبة هي الهرقمه، طلعت بخير. المهم شكرا لكم، like like subscribe. لا مازال خدام.